عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما، يا رب تكونوا بخير دايما يا رب وفي احسن حال. معاكم زميلكم اخوكم عمرو حسن من تيم ايزي بوسبل. معانا النهارده شرح الشابتر الرابع من الجزء الثالث من موديول الاي ان تي، جزء الفينكس. شابتر بعنوان السليبنج ديس اوردرز. شابتر سهل وبسيط، محتاج بس تركيز منك كده، وانك تكون عارف النقط الاساسيه فيه. ومع تركيزك ان شاء الله هتلاقي ان الكلام كله جاي معاك. يعني ايه، ما تتغرش كده ان الكلام كتير او تفتكر ان الشابتر صعب. لا، الشابتر سهل جدا. لو انت فاهم هتلاقي ان الكلام بيجي معاك حرفيا. محتاج بس انك تكون تقرا الشابتر مره واتنين وخلاص، وهتلاقي الشابتر ثابت معاك. هنتكلم النهارده في الشابتر ده عن مرضين مهمين جدا بيسببوا لي صعوبه في النوم، والعرض الاساسي ليهم او العرض المين كومن سيمتوم ليهم، والتريتمنت بتاع العرض ده، وبالتالي التريتمنت بتاع المرضين. المرضين هما السنورنج والاوبستراكتيف سليبنج ابنيا، والعرض الاساسي ليهم او الموست كومن سيمتوم ليهم هو الادينويد، والاوبريشن او العمليه اللي هي الادينويدكتومي. نسمي الله ان شاء الله ونبدا مع بعض. بسم الله. عندنا بس قبل ما نبدا لازم في حاجه نكون عارفينها، ان الفارنجيال ماسل عندها حاجه كده اسمها، او عندها خاصيه اسمها تونيك دايليتور اكتيفيتي. ايه التونيك دايليتور اكتيفيتي دي؟ الفارنجيال ماسل اثناء الانسبيريشن بالذات، لان الانسبيريشن بيحصل عن طريق فرق في الضغط ما بين الضغط اللي بره الجسم اللي هو الضغط الجوي العادي، والضغط اللي جوه الجسم. بيبقى فيه فرق في الضغط عشان خاطر الاكسجين او الهواء يخش من بره الجسم لجوه الجسم، فبيبقى فيه جوه الجسم نيجاتيف بريشر. فالنيجاتيف بريشر ده بيحاول انه يعمل كونستريكشن او كونتراكشن في المسلز بتاعت الفارنكس، فبالتالي ضيق اليومن. فالتونيك دايليتور اكتيفيتي دي هي اوفركم او بتقاوم الاوبستراكشن ده او الكونتراكشن ده، فبتحافظ على اليومن عندي انه يكون بيتنت ديورنج الانسبيريشن، ويتغلب على النيجاتيف بريشر اللي بيحصل اثناء الانسبيريشن ده، وبالتالي بيمنع الكولابس بتاع الفارنكس. لان لو حصل كولابس في الفارنكس هيبقى فيه صعوبه في التنفس، وهيبقى حاسس بخنقه، وممكن لو الكولابس ده حصل بشكل كومبليت كولابس يحصل لي خنقه او اني اتخنق واموت. ده الطبيعي اثناء الصحيان. طب ديورنج السليب بقى، ديورنج السليب ده الماسل تون ده بيحصل له ديكريز، وبالتالي الفرنجيال وول بيبقامز نارور. المفروض هنا في كلمه نارو او نارور، بس ناخد بالنا هنا ان هو بيقل، مش بيختفي، مش بيحصل عندي كومبليت كولابس، لا هو بيبقام نارو بس مش بيختفي. دي كانت اهم حاجه لازم نعرفها، ونبدا ان شاء الله مع بعض. عندنا اول مرض الا وهو السنورنج، الشخير. اكيد كلنا عارفين يعني ايه شخير، واكيد شفنا حد مصاب بالمرض ده، او حد من قرايبنا، او شفناه في التلفزيون، او شفناه مثلا في برنامج او الكلام ده. نيجي للتعريف بتاع السنورنج هنا بيقول لنا ان هو نويس بريسنج ديورنج السليب، صوت مزعج اثناء التنفس وانا نايم. طب بيحصل بسبب ايه؟ بيحصل عندي بسبب انكمبليت اوبستراكشن للاير واي باسج. طب الاوبستراكشن ده برضو حصل بسبب ايه؟ بسبب ان بيحصل عندي حاجه في النيزل كافيتي او الاورال كافيتي، نارونج مثلا، او اوبستراكشن زي ما قلنا. طب الحاجات او النارونج او الاوبستراكشن اللي بيحصل في النيزل كافيتي ده سببه ايه؟ اي حاجه هتعمل لي بايلاترال نيزل اوبستراكشن اكيد هي قافله لي المجرى التنفس، فهتسبب لي السنورنج. يعني زي ايه برضو؟ زي مثلا الديفييتد سيبتوم اللي هو الاس شيبد، البايلاترال انلارجد تربينتس دي برضو هتعمل لي بايلاترال نيزل اوبستراكشن، وبالتالي هتعمل لي نارونج في النيزل كافيتس، وهتعمل لي السنورنج. زي مثلا بايلاترال نيزل بوليباي هتعمل لي بايلاترال نيزل اوبستراكشن، وبالتالي سنورنج. او تاني سبب اللي هو نارونج بقى مش في النيزل كافيتي، لا في الفارنجيال كافيتس. زي مثلا في عندي ديفكت في النيزوفارنكس، زي مثلا الادينويد، حصل عندي هايبرتروفي في الليمفويد تيشو، وبالتالي حصل عندي الادينويد فسدد النيزوفارنكس، او تيومر في النيزوفارنكس. او حصل عندي مثلا مشكله في البلد، في السوفت بلد، في عندي حاجه اسمها ريدندنت سوفت بلد. السوفت بلد بقى حصل فيه هايبرتروفي، وبقى مرهرت كده او متهرتل، زي مثلا السوفت بلد هنا حصل فيه هايبرتروفي اهو، سد النيزوفارنكس. او في عندي مثلا ديفكت او مشكله في اللاترال فارنجيال وول، زي مثلا الهايبرتروفاي تونسل، او في عندي فات ديبوزيشن في حاله الاوبيز بيشنت مثلا، حصل عندي تراكم للفات في اللاترال فارنجيال وول. او في عندي مثلا مشكله في الطنج، زي مثلا ان الطنج بيس دي كبيره، لارج طنج بيس.
او ان في مثلا مشكله في البوزيشن بتاعه التنج خلته راجع لورا، زي مثلا مرض اسمه بوستيريور تانج بوزيشن بتحصل عندي فيه المايكروجنيسيا. المايكروجنيسيا دي اللي هو سمول مانديبل، المانديبل بيكون صغير عن النورمال بتاعه. او ريتروجنيسيا، المانديبل ما بيكونش صغير هنا، لا المانديبل بيكون طبيعي بس راجع لورا، زي الحاله دي كده. الجزء الوش اهو ما فيهوش سيمتريه مثلا، والمانديبل صغير وراجع لورا. كون ان المانديبل راجع لورا هو شادد مع التنج مرجعه لورا برضو، فسادد النيزوفارينكس. طب الباثوجينيسيس بقى او السنورنج ده بيحصل ازاي؟ احنا قلنا ان الاسباب فوق ان النيزوفارينكس او الاير واي باسج ده حصل له اوبستراكشن، فحصل عندي سوبرا لارنجال اوبستراكشن، ده زود لي او عمل عندي نيجاتيف بريشر في الاوروفارينكس ديورنج الانسبيريشن، فبالتالي ده ادى عندي ان حصل بارشال كولابس. الدايليتور التونيك دايليتور اكتيفيتي فوق لا اختفت من هنا، لان حصل عندي هنا اوبستراكشن جامد، سد عندي الدنيا، فحصل عندي بارشال كولابس. اهم حاجه هنا كلمه بارشال كولابس، ما حصلش عندي كولابس كامل، لان لو كولابس كامل هيبقى اوبستراكتيف سليبنج ابنيا اللي هي تاني حاجه هناخدها. انما هنا حصل عندي بارشال كولابس بس في الاوروفارينكس، وبالتالي وانا بتنفس الهواء بيروح جاي خابط اللاترال وول، زي هنا الهواء بيروح جاي ماشي كده عن طريق عن طريق النوز، ويروح جاي داخل على النيزوفارينكس خابط في السوفت بالات، واللاترال وول بيروح جاي خابطهم في التونج بيز، فبالتالي ده اللي بيعمله صوت الشخير او السنورنج ساوند. نقول تاني مع بعض الباثوجينيسيس، ان بيحصل عندي سوبرا لارنجال اوبستراكشن، بيعمل عندي نيجاتيف بريشر في الاوروفارينكس دورنج الانسبيريشن، وبالتالي بيحصل عندي بارشيال كولابس في الاوروفارينكس، ده اللي بيعمل عندي فايبريشن للسوفت بالات واللاترال فارنجيال وول مع البيز بتاعت التانج، وبالتالي ده اللي بيعمل لي السنورنج ساوند. كده نكون خلصنا السنورنج ساوند او السنورنج قصدي. واهم حاجه هنا عندنا الايتولوجي، لان هي نفس الاسباب بتاعه الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا، ودي من تاكيدات الدكتوره مثلا ممكن يجي فيها ريتن نركز فيها جامد الاسباب دي. وقلنا والباثوجينيسيس هنا اهم كلمه فيه هي كلمه البارشال كولابس، مش كومبليت كولابس، زي ما هنشوف في الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا. دي كانت اهم حاجه في النورسنج، دي كده كانت اهم حاجه في النورسنج، وكده خلصناها. ونخش بعد كده في الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا. الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا نيجي بس يعني نبذه بسيطه كده عنها، ان حصل عندي زي بالظبط السنورنج، بس بدل بارشال كولابس لا هنا كومبليت كولابس، فبالتالي الكومبليت كولابس ده ما بيدخليش اكسجين، وبالتالي بيزيد عندي ثاني اكسيد الكربون لاني مش عارف اخرجه، فزياده السي او 2 دي هتعمل لي هايبوكسيا، والهايبوكسيا دي هتروح تعمل عندي ستيميوليشن للريسبيراتوري سنتر في السنترال نيرفس سيستم، وبالتالي هتعمل لي اراوزال اتاك. اراوزال اتاك دي هي اللي هتصحيني من النوم، ودي اللي بيختلف فيها الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا عن النورسنج، عن السنورنج قصدي، مش النورسنج، اسف على الغلط ده. ده اللي بيختلف فيها الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا ده عن السنورنج، لان السنورنج احنا زي ما قلنا انا بتنفس طبيعي، انما هنا لا، انا الاير واي باسج نفسه اتسد، فحصل عندي اوبستراكشن بالانسداد ده، فمش عارف اتنفس، فانا قمت مفزوع من النوم بسبب ان انا مخنوق، انا مش عارف اتنفس. نيجي بقى نتكلم باستفاضه عن الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا دي. الديفينيشن بتاعها برضو مهم ومن تاكيدات الدكتوره، هي كيزيشن اوف ريسبيريشن ديورنج السليب فور مور ذان 10 سكند، انقطاع التنفس وانا نايم اكتر من 10 ثواني. لو اقل من 10 ثواني لا مش اوبستراكتيف سليبنج ابنيا، هتبقى حاجه ثانيه، انما لا هو انقطاع لمده 10 ثواني او 5 اتاك او اكتر من كده وانا نايم، ان انا صحيت من النوم في ساعه واحده اكتر من 5 مرات، حصل لي الاتاك بتاع الابنيا ده، حصل لي الابنيك اتاك دي 5 مرات لساعه واحده، اور 5 اور مور ابنيا اتاك بير 1 سليبنج اور. الاتاك دي اتكررت معايا 5 مرات او اكتر من 5 مرات في ساعه واحده وانا نايم. يبقى كده الديفينيشن هو كازيشن اوف الريسبيريشن ديورنج السليب مور ذان 10 سكندز، وزي ما قلنا ان هو لازم يكون مور ذان 10 سكندز او 5 اور مور ابني اتاكس بير 1 سليبنج اور. الايتولوجي زي ما قلنا ان الايتولوجي هي اسباب السنورنج، حصل عندي نارونج في النيزل كافيتيس او نارونج في الفرنجيال كافيتيس. نيجي للباثوجينيسيس، والباثوجينيسيس هنا هو زي بتاع السنورنج، ولكن زاد هنا حاجات مع اختلاف ان هناك كان بارشال
obstruction، انما هنا كومبليت كولابس او كومبليت اوبستراكشن. حصل عندي هنا زي ما قلنا ان هو زي السنورنج. حصل عندي سوبرا لارنجيال اوبستراكشن. السوبرا لارنجيال اوبستراكشن دي عملت لي نيجاتيف بريشر في الاوروفارينكس ديورنج الانسبيريشن. حصل عندي كولابس في الاوروفارينكس مع كومبليت كولابس، هنا كومبليت كولابس انما الثانيه كانت بارشال كولابس. ده برضو مع ديكريز الماسل تون ديورنج السليب. الكومبليت كولابس ده مع ان الماسل تون قليل، فحصل عندي كيزيشن اوف الريسبيريشن او الابنيا. الابنيا دي زي ما قلنا فوق ان هي بتقلل الضغط بتاع الاكسجين، وبتزود عندي السي او 2 بريشر، وبالتالي بتستيميوليت الريسبيراتوري سنترز في السنترال نيرفس سيستم، فبتعمل لي الاراوزل اوف البيشنت. البيشنت بيقوم مخضوض مره واحده. فالخضه دي السمباثيك اتاكس دي تروح جايه عامله لي بترجع عندي التون بتاع المصل للفيرنكس، وبالتالي يرجع اليومن زي ما هو، ويقدر انه يتنفس تاني. ويقول لنا هنا ان السايكل دي بتتكرر كل ما البيشنت يرجع ينام تاني. كل ما البيشنت ينام الدايليتور التونيك دايليتور اكتيفيتي دي بتقل، فبالتالي مع الاوبستراكشن يحصل له كومبليت اوبستراكشن، وبالتالي يحصل له ابنيك اتاك تاني. يبقى نقول الباثوجينيسيس تاني. الباثوجينيسيس دي تاني بيحصل عندي سوبرا لارنجيال اوبستراكشن. الاوبستراكشن ده بيعمل لي نيجاتيف بريشر في الاوروفارينكس ديورنج الانسبيريشن. بيحصل عندي كولابس في الاوروفارينكس، وناخد بالنا هنا ان الكولابس ده بيكون كومبليت كولابس مع ديكريز الماسل تون ديورنج السليب، وبالتالي بيحصل عندي كيزيشن وفي الريسبيريشن اللي هي الابنيا. بيقول لنا هنا ان الابنيا دي بتكريز بتقلل عندي البريشر بتاع الاو 2، بتزود البريشر بتاع السي او 2، وبالتالي بتعمل عندي ستيميوليشن للسي ان اس، وبالتالي اراوزل اوف البيشنت. حصل له هنا اراوزل اتاك وبيقوم مخضوض من النوم. والسمباثيك اكتيفيتي ده او الاراوزل دي بتعمل عندي ريتيرن للماسل تون وفي الفيرنكس، وبالتالي بترجع اليومن زي ما كان، وبيقدر البيشنت انه يتنفس. نيجي للكلينيكال بيكتشر بتاعت الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا دي. بيقول لنا هنا ان البيشنت او الريلاتيفز بتاعه او البارتنر اللي هو مراته او جوز الست اللي عندها الحاله دي، بتيجي بتشتكي بحاجات معينه اثناء النوم وهو صاحي. اثناء النوم بيجي يشتكي ان هو بيشخر سنورنج، طبعا الايروي مسدود، فبالتالي بيخبط في السوفت بالات مع التانج بيز، فبالتالي بيطلع عندي السنورنج بتاع الساوند سنورنج. السنورنج ساوند. بيقول لنا هنا ان في الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا دي ان السنورنج بيتداخل او بيتخلخل مع بيتخلل مع الابنيك ابسودز. ان السنورنج هنا بيتداخل مع الابنيك ابسودز. يعني مثلا البيشنت بيكون نايم كده وفجاه تلاقيه مره واحده راح جاي مخضوض مع شخير. الخضه بتاعته دي بتلاقيها جايه بشخير، واكيد كلنا شفناها او شفنا حالات زي كده. بيقول لنا هنا ان البيشنت بيستراجلز فور بريسنج ويز كونسيدرابل موفمنت اوف الشيست اند الابدومين. بيقول لنا ان البيشنت بيعافر عشان يتنفس من سواء بقى من مناخيره او من بقه، بيعافر عشان يتنفس. فده بيبان عندي كده حركه في الشيست والابدومين. يعني انت مثلا وانت بتتنفس كده طبيعي بيبقى في حركه في الشيست والابدومين، بس ما بتبقاش ملحوظه. لا هنا بتبقى ملحوظه، لان البيشنت حرفيا بيعافر بيجاهد كده عشان يقدر انه يتنفس طبيعي. بيكون في عندنا ريستليس سليب، ما بيكونش عارف ينام، النوم بتاعه مش مريح. بيكون في عندنا نايت ميرز، بيكون برضو بسبب انه نومته مش مريحه، مش عارف يستريح في النوم، مخه نفسه مش مستريح، ذهنيا مش مرتاح. بيكون في عندي نكترنال انيوريسيس، تبول لا ارادي اثناء النوم، ودي مهمه. ليه بيحصل له نكترنال انيوريسيس؟ بسبب انه ذهنه مجهد، عقله نفسه مجهد، بسبب انه كل شويه ينام ويقوم من النوم، ينام ويقوم من النوم، ينام ويقوم من النوم. فمخه خلاص اتسيستم ان هو مش هيقوم غير على الاتاك، اي حاجه تانية مش هتقومني. فهو اثناء ما حس ان هو عايز يخش الحمام او ان هو هيعمل ميكتوريشن وهو نايم، المخ لا خلاص الريفلكس ده اتقطع، فانا مش هقوم، ده مش اللي هيصحيني، فخلاص حصل له نكتورنال انيوريسيس. فانا مش هقوم. هنا المخ بيقول انا مش هقوم غير على الاتاك، اي حاجه غير الاتاك مش هتصحيني. دي كانت الاعراض اللي هتجيله اثناء النوم. السنورنج، وقلنا هنا ان السنورنج بيتداخل مع الابنيك ابسودز. قلنا هنا ان البيشنت بيستراجلز عشان يتنفس، وبيكون في حركه باينه للشيست والابدومين. بيكون عنده ريستلس سليب، بيكون بيعاني من نايت ميرز، بيكون بيعاني برضو من النكتورنال انيوريسيس، بيكون عنده تبول لا ارادي. نيجي بقى للاعراض بتاعته اثناء النهار او اثناء ما هو صاحي. بيكون في عنده مورنينج هيدك، اول ما بيقوم بيكون عنده صداع بسبب انه ما نامش كويس.
بيكون في عنده امبيرد كونسنتريشن، ما بيكونش قادر انه يركز في حاجه معينه، بيكون حرفيا عنده ذهان كده، مش مركز، مش دارب الدنيا اللي حواليه. بيكون في عنده هايبر سومن لينز، بيكون دايما طول اليوم عايز ينام، بينام كتير طول اليوم بسبب انه ما نامش كويس اثناء الليل. excessive daytime sleepness due to fragmentation of the sleep by frequent arousal. بيقول لنا هنا ان هو بيعوز انه ينام كتير اثناء النهار بسبب النوم المتقطع اللي بيحصل بسبب الابني اتاك دي، او بسبب الاراوزال اتاك. دي كانت الكلينيكال بيكتشر بتاعته اثناء النوم during السليب و during الدي تايم. نيجي للكومبليكيشنز بقى بتاعت الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا دي. عندنا اول حاجه كاردياك اريزميا. الكاردياك اريزميا، طب الكاردياك اريزميا دي بتحصل ليه؟ بسبب بسبب الهايبوكسيا اللي بتحصل، بسبب زياده السي او 2 اللي بيعمل لي هايبوكسيا، وبالتالي الهارت بيحاول يكمبنسيت النقص في الاكسجين ده بان انه يشتغل كتير عشان يقدر انه يضخ اكسجين ده للعقل، عشان خاطر العقل يعتقد انه خلاص في اكسجين كافي. او برضو يعني دي مش مذكوره في الكتاب، او الاسباب بتاعت الكاردياك اريزميا دي مش مذكوره في الكتاب. فلما دورت لقيت ان هي بسبب ان يعني سبب من اسبابها اللي هي الهايبوكسيا، او بسبب اللي هي السمباثيك ستيميوليشن بتاعت الاراوزل. الاراوزل دي بتحصل عن طريق السمباثيك ستيميوليشن، بيقوم مخضوض، فالقلب بيحصل له سمباثيك ستيميوليشن، بتزيد سرعه ضرباته. او بالمونري، او تاني كومبليكيشن معانا هي البالمونري اند سيستميك هايبرتنشن. الهايبوكسيا بتزود عندي البريفرال ريزيستنس، فبتعمل لي سيستميك هايبرتنشن، او بتعمل لي بالمونري ارتري سباسم، فبالتالي بتعمل لي بالمونري هايبرتنشن. والبالمونري والسيستميك هايبرتنشن دول بيعملوا لها هارت فيلير او ايفن سادن ديس. والسادن ديس ديت هنا ممكن تحصل بسبب الهارت فيلير، او بسبب حاجه تانية بعيدا عن الهارت فيلير، او بعيدا عن الهايبرتنشن. وهنا السادن ديس مثلا ممكن تحصل بسبب ايه؟ بسبب ان المخ خلاص حصل له كومبنسيشن مع حته الاتاك دي، خلاص اتعود على الاتاك، فخلاص يعني القدر الكافي من الاتاك ده ما بقاش يستيميوليت البرين انه يصحي المريض، فالمريض خلاص كده مش هيصحى، فبالتالي عنده كومبليت اوبستراكشن، فمش قادر انه يتنفس، فبيموت بسبب الخنقه، بسبب انه مفيش اكسجين داخل ومفيش ثاني اكسيد كربون طالع. فدي الصدم ديس مثلا ممكن زي ما قلنا ان هي تحصل بسبب الهارت فيلير، او بسبب ان البرين حصل له كومبنسيشن للاتاك دي. نيجي بعد كده للانفستيجيشن. والانفستيجيشن عندنا هنا هم ثلاث حاجات مهمين جدا، واهم حاجه فيهم هم المولرز مانوفر او البوليسومنوجرافي. ناخد بس اول حاجه هنا المولرز مانوفر دي. بيقول لنا هنا هي زي الفالزالفا مانوفر، بس يعني نفس الموضوع بالظبط، بس عكسها. في الفالزالفا مانوفر كنت بقول له سد مناخيرك وانفخ بره، انما هنا المولرز مانوفر دي انا بدخله فليكسبل نيزل اندسكوب، وخليه يكتم بقه، واقول له ايه، اشفط لجوه عشان خاطر اعرف السايد بتاع الكولابس والكوز اوف الاوبستراكشن. بيقول لنا هنا ان انا بعمل المولرز مانوفر دي عشان ايدنتيفاي السايد بتاع الكولابس والكوز اوف الاوبستراكشن ده. بيقول لنا هنا ان البيشنت بخليه يقفل بقه عشان خاطر استيميوليت الستيتو في الابنيه، ووايل الابر اير واي از اكزاميند باي الاندوسكوب، بدخل فليكسبل نيزل اندوسكوب من مناخيره وخليه يكتم بقه عشان استيميوليت الستيت بتاعت الابنيه، ودي بستخدمها في ان انا بحدد السايد بتاعت الكولابس والكوز اوف الاوبستراكشن. نيجي بعد كده لتاني سبب، تاني انفستيجيشن معانا هو الراديولوجيكال اكزامينيشن. بعمل لاترال بلين اكس راي اوف الهيد والنك، او بعمل سي تي سكان عشان خاطر ادايجنوز الكوز اوف الاوبستراكشن او السيتو في الكولابس. نيجي بعد كده للبولوسومنوجرافي. البولوسومنوجرافي دي هي اللي معانا في الصوره دي. شخص البيشنت بنيمه وبحط له اجهزه كده عشان خاطر اقيس 6 حاجات بالظبط. اول حاجه بقيس البرين اكتيفيتي بالاي اي جي، الالكتروانكفالوجرافي، وبقيس الاي موفمنت عن طريق الالكتروكيلوجرافي، وبقيس الاي سي جي، وبقيس البلس اوكسيمتري. البلس اوكسيمتري دي اللي هي الاوتو ساتوريشن، بتقل برضو اثناء لان هي بتقل اثناء الهايبوكسيا. بقيس الاورال اند نيزل اير فلو، بعمل تاب ريكوردنج اوف السنورنج، شريط كده بيقيس السنورنج او التشخير. دي كانت الانفستيجيشنز معانا. نيجي بعد كده للتريتمنت. والتريتمنت هنا بينقسم الى شقين، كونسرفاتيف تريتمنت او سيرجيكال تريتمنت. الكونسرفاتيف تريتمنت هنا قلنا ان من اهم اسبابها هو الاوبيسيتي. فاول حاجه في الكونسرفاتيف تريتمنت دي هي الويت ريدكشن، لازم نخليه يخس يقلل وزنه. تاني حاجه افويد السيديتيف اند ناركوتكس بيفور السليب.
اتجنب او ابعد عن المهدئات دي قبل ما انام، لان هي بتقلل التون بتاع الفارنجيال ماسل، بتاع الفارنجيال ماسلز. سليمنج ان لاترال بوزيشن، اخليه ينام على جنبه ما ينامش على ظهره، عشان خاطر يبقى عشان خاطر ما يسدش مجرى التنفس. والسباب ده برضك مهم ومن تاكيدات الدكتوره. السباب ده اللي هو الكونتينوس بوست اوف اير واي بريشر، بلبسه ماسك زي ده كده، وبفضل ادخله اكسجين بضغط عالي عشان خاطر يقاوم الكولابس اللي بيحصل فيه الفارنكس، فبالتالي ما يحصلوش الكومبليت كولابس ده، وبالتالي ما يحصلوش الابنيك اتاك. وديت عيبها الوحيد ان هي ما يعني ايه ما بتديش فرصه للاكسبيريشن، ما بتديش فرصه ان انا اخرج السي او 2، لا. فبالتالي المريض بيتعود عليها، ولو جه مثلا يسافر او حاجه بتبقى مشكله، لانه ما بيقدرش انه ياخد الجهاز ده معاه. تاني حاجه في التريتمنت بتاعها هو السيرجيكال تريتمنت، وقلنا من اسبابها ان بيحصل عندي اوبستراكشن للنيزل كافيتي او الفرنجال كافيتي مثلا، بديفيتد سيبتم او الكلام ده. فهنا العلاج السيرجيكال بان انا بعمل كوركشن للنيزل او النيزوفرنجال اوبستراكشن، عن طريق ان انا بعمل ريدكشن ان انا مثلا بعمل ريدكشن للهايبرتروفايد تربنتس، بعمل سيبتوبلاستي، بعمل بولوبيكتومي في حاله النيزل بوليبس، بعمل ادينويدكتومي في حاله الادينويد، بعمل حاجه هنا اسمها يوفيلو بالاتو فارنجيوبلاستي. اليو بي بي ديت هنا يوفيلو بالاتو، ديت بالاتو يوفيلو بالاتو فارنجيوبلاستي اللي هي اليو بي بي ديت. هنا بعمل ترميننج، او ان انا بقلل الحجم بتاعت الحاجات السادة اللي هي زي اليوفيلا، بقلل حجم اليوفيلا، بعمل لها ريدكشن للسايز في السايز بتاعها، بقلل حجم السوفت بالات واللاترال فارنجيال وول، مع ان انا بعمل استئصال للبلاطين تونسل اللي هي اللحميه. وبيقول لنا هنا دي عمليه جراحيه، وبيقول لنا هنا ان هي بيتر بالليزر، طبعا اي عمليه بتكون افضل بالليزر. بعمل انتيريور ادفانسمنت اوف الماندبل تو بول التنج فورورد، بعمل في حاله مثلا المايكروجنيسيا او الريتروجنيسيا بكسر الماندبل، وبجيب مثلا عظمه مثلا من الهيب بون، واروح جاي حاططها هنا وبطلع الماندبل لقدام زي هنا بالظبط. وده ده عشان اسحب الطنج تاني لقدام، ما اخلوش سادد الاير واي. بعمل ترايكوستومي تو باي باس الاوبستراكشن عشان اتغلب على الاوبستراكشن ده، بشق الحنجره كده عشان خاطر اتغلب على الاوبستراكشن اللي حصل ده، وانه يقدر يتنفس. ويقول لنا ان دي اقل حاجه، يعني ديت اخر حاجه ممكن الجا لها. لو هو جاي لي مثلا باوبستراكشن جامد جدا، لا لازم اتدخل واعمل له ترايكوستومي. كده خلصنا السنورنج ساوند، وكده خلصنا مع بعض السنورنج والاوبستراكتيف سليبنج ابنيا. نخش بعد كده في المرض الرئيسي او العرض الرئيسي اللي بيسبب المرضين. نكمل مع بعض يا شباب، وعذرا عن الانقطاع اللي حصل ده. هنبدا دلوقتي في جزئيه الادينويدز او اللحميه. يعني ايه ادينويدز؟ الادينويدز دي هو هايبرتروفي في الفارنجيال تونسل، ومش اي هايبرتروفي وخلاص، هو هايبرتروفي كافي سفشنت انه يعمل لي سيمتومز او كومبليكيشن تانية. لو الهايبرتروفي ده مش كافي او انسفشنت انه يعمل لي سيمتومز، ده ما يعتبرش ادينويد. يعني ادينويد وكل حاجه، بس يعني مش امر خطر او مش امر جلل ان انا اخش اشيلها. بيقول لنا هنا ان الادينويد دي هي الكومنست نيزوفارنجيال سويلنج، هو السويلنج الاشهر في النيزوفارنكس. وفي حاجه احنا نسينا نقولها فوق، ان الادينويد دي هي الموست كومن كوز اوف الاوبستراكتيف نيزل اوف الاوبستراكتيف سليبنج ابنيا، اسف. هي اهم سبب ان هي بتعمل اوبستراكتيف سليبنج ابنيا دي. الانسيدنس بقى بتاعت الادينويدز دي بتحصل في التشيلدرن، في الاطفال الصغيره. ليه؟ لان هي بتيجي عن طريق الكرنت ابر ريسبيراتوري انفكشنز. معلش نطينا الجزئيه دي، وده بسبب ان احنا عايزين نفسرها ليه بتيجي في الاطفال، او ليه بتيجي اكتر في الاطفال. احنا قلنا ان هي يعني باثولوجيكال هايبرتروفي ده بيحصل عن طريق ريكارنت ابر ريسبيراتوري انفكشنز. الاطفال اللي عامه بيكون المناعه بتاعتهم ضعيفه او مش زي الكبار، فان هو يحصل له ريكارنت ابر ريسبيراتوري انفكشنز دي، الليمفويد تيشو بيحاول انه يحصل له هايبرتروفي عشان يكمبنسيت الريكارنت انفكشنز اللي بتحصل دي بانه يقدم انتي بوديز. فبالتالي الهايبرتروفي ده بيكبر عن حجمه، وبالتالي بيحصل عندي سيمتومز او كومبليكيشن بانه يسد الاستوكيان تيوب او يسد الكوينه من ورا، وبالتالي يسد النوز. فدي عشان كده بتيجي اكتر في الاطفال. نيجي للايتولوجي. بتقسم عندنا الفسيولوجيكال هايبرتروفي وباثولوجيكال هايبرتروفي، ودي احنا لسه قايلينها. الفسيولوجيكال هايبرتروفي دي بتحصل من 3 ل 8 سنين، وبتبدا بعد كده تقل في الحجم لحد ما يحصل لها اتروفي في اثناء البلوغ او عند سن البلوغ. كده خلصنا الانسيدنس والتولوجي بتاعت الادينويد. نخش في السيمتومز. السيمتومز عندنا بتنقسم ل
ليه حاجتين مهمين جدا، هي بايلاترال نيزل اوبستراكشن وبايلاترال نيزل ديسشارج. البايلاترال نيزل اوبستراكشن دي اللي بيتنفس من بقه، اللي عنده ادينويد ده بيتنفس من بقه، لان هي اصلا ورا يعني موجوده في النيزوفينكس ورا الكوين على طول، فهي لما يحصل لها هايبرتروفي بتروح جايه قافله الكوينه من ورا، فما بيعرفش يتنفس من مناخيره، فبيتنفس بس من بقه. فهنا بيكون في ماوث بريسنج، بيكون سبيتش هايبونازاليتي، اللي هو لو عامة لو انت مثلا مناخيرك مكتومة او حاجة بيكون صوتك مزكم كده او حاجة، يعني كأنك بتتكلم كده مثلا، بيكون صوتك مسجم مزكم او صوتك ناعم. بيكون في ديفيكالت ساكلينج في الانفانتس، طبعا مناخيره مكتومه فهو بيتنفس من بقه، فلما يجي يرضع مفيش تنفس، مش عارف يتنفس. بيكون في عندي سنورنج شخير، عندي اوبستراكتيف سليمنج ابنيا، زي ما قلنا فوق ان هي الكومنست كوز اوف الاوبستراكتيف سليمنج ابنيا دي. نيجي بعد كده للبايلاترال نيزل ديسشارج. الديسشارج ديت هنا بيكون ميكويد او ميوكوبيريولانت ديو تو الميكانيكال اوبستراكشن، بسبب الميكانيكال اوبستراكشن بتاع الكوينه، قلنا ان هي بتقفل الكوينه من ورا وبالتالي بتقفل النوز. الديسشارج ده بيجي على النوز، بيعمل اكسكريشن اوف للنيزل فيستيبيول اند الابر ليب، بيكون في قشر كده على الابر ليب والنيزل فيستيبيول. بوست نيزل في النيزوفينكس بيكون في عندي جامي ايج وايت ديسشارج، اللي هو بيعمل لي نكتورنال كف اللي هو البلغم. بيكون في عندي لارنجيسمس سترايدولز اند جاسترونتستينال ديستربنس. الديسشارج ده بيروح جاي داخل بيرجع ورا، بيخش اللارنكس وبينزل تحت على بيعدي يروح اللارنكس وينزل تحت على الاسوفيكاس، يروح الاستومك والانتستين، فيعمل لي لوس اوف الابيتيت، نقص الشهيه او فقدان الشهيه، اند مورنينج فومتنج ده لما بيكون الانسان نايم، لما بيكون البيشنت نايم الديسشارج بينزل على تحت، فبالتالي لما يصحى يخليه يرجع. نيجي بقى بعد كده للساينز. الساينز بستخدم هنا اول حاجه البوستيريور راينوسكوبي. ده برضو مش افضل حاجه، بشوف بيه الادينويد بس ما بشوفهاش افضل حاجه، وبتكون عن طريق ان انا بدخل مرايه كده في بق البيشنت، عن طريق الكشاف اللي انا بكون لابسه على راسي او الضوء اللي معايا، بقدر اشوف الانعكاس بتاع الادينويد في المرايه ده، وزي ما قلنا ان هو مش افضل حاجه. تاني حاجه الديجيتال بالبيشن دي بيكون عن طريق ان انا بحط صباعي على خد العيان من بره، وبايدي التانيه بصباعي برضو بكون لابس جواندي كده، وبخش اعمل بالبيشن للادينويد من جوه، ودي برضو امر مش مستحب او مش مفضل، وما بقناش بنستخدمها عشان خاطر بيكون بينفول للبيشنت. تالت حاجه هي الاندوسكوبيك اكزامينيشن، بيكون عن طريق فليكسبل نيزل اندوسكوب، بدخله كده، ودي زي ما قلنا ان هي افضل حاجه. نيجي للانفستيجيشن، بعمل لاترال بلين اكس راي للنيزوفينكس، بشوف فيه ايه، بشوف سوفت تيشو شادو اللي هي الادينويد نفسها او اللحميه نفسها، وبشوف نارونج للايروي هنا كده، هو ده النارونج في الايروي، وديت هنا السوفت تيشو شادو اللي هي الادينويد. الكومبليكيشنز عندنا اول حاجه اوبستراكتيف سليب ابنيا والكلينيكال بيكتشر بتاعتها، والكومبليكيشنز بتاعت الاوبستراكتيف سليمنج ابنيا دي، اللي هي زي مثلا كاردياك اريزميا والبالمونري هايبرتنشن والسيستميك هايبرتنشن والهارت فيلير والنكتورنال ديس. وزي ما قلنا هناك ان الديس ده ممكن يحصل بسبب ان البرين بيكمبنسيت الاتاك دي، او بسبب الهارت فيلير. مش عايز اقول تاني الكلينيكال بيكتشر عشان بس ما نطولش وقت الفيديو، واحنا قلناها قبل كده في الاوبستراكتيف سليمنج ابنيا. تاني حاجه عندنا الانفكشنز، هي اصلا جنب الاوستيكيان تيوب او تحت الاورفيس بتاعت الاوستيكيان تيوب على طول، كون ان هي عامله اوبستراكشن للاوستيكيان تيوب، عملت عندنا هنا اكيوت اوتيتس ميديا في الاير وسكريتور اوتيتس ميديا، ده بسبب ان هي عامله اوبستراكشن للاوستيكيان تيوب للريسبيريشن، عملت اوبستراكشن للنوز، فبالتالي حصل عندي ريكارنت راينيتس وساينوسايتس. عملت الانفكشن نزل تحت، راح جايه عامله فارنجايتس، نزل تحت في الفارنكس عمل فارنجايتس، نزل تحت في اللارنكس عمل لارنجايتس، وفي البرونكاي عمل برونكايتس. تالت كومبليكيشن معانا وهي اهم كومبليكيشن فيهم هي الادونويد فيشس. الادونويد فيشس دي سبع حاجات كده لازم نكون عارفينهم زي اسمنا. النوز بتكون فيها بنشد نوستريلز، من كتر ما هو بيحاول انه يتنفس من مناخيره وعمال يرشف كده مثلا، مناخيره بترفع وبتبقى بارزه، زي ما تكون بتطول كده، بتبقى بارزه. الماوس بيبقى بقه مفتوح دايما عشان خاطر بيتنفس من بقه، طبعا مناخيره مكتومه فهو ما بيتنفسش الا من بقه، بيكون اوبن ماوس، دراي ماوس، ريقه ناشف بسبب ان الهواء داخل خارج من بقه
ان هو بيقول انه بيتنفس من بقه شورت ابر ليب. الابر ليب بتكون قصيره بسبب ان هو دايما فاتح بقه كده، فتبان قصيره. بروترودنج ابر انسايزرز، سنانه بتبقى بارزه بسبب ان شفته اللي فوق مرفوعه وتبان ان هي قصيره. سنانه بتبقى بارزه كده، تحس ان عنده ضب. هاي ارش البلد، الهارد بلد بتاعه بيكون له ارش كده. الطبيعي ان البلد بيكون كده مثلا، انما لا، ده بيكون ارش بسبب انه على طول دايما فاتح بقه. حتى انت مثلا لو انت قاعد كده، لو فتحت بقك مره واحده هتحس ان الهارد بلد بيحصل له ارشنج كده. الفيس وديت اهم حاجه يعني دايجنوستيك جدا، ان انت مثلا تشخص بيها حد عنده ادينويد. بيكون ايديوت اكسبريشناليست لوك، زي مثلا دي، هي من النظره كده انت عارف ان دي عندها ادينويد. نيجي بعد كده ليه كده خلصنا مع بعض الكومبليكيشنز، نخش مع بعض في التريتمنت. التريتمنت قولا واحدا، كلمه واحده، الادينويدكتومي. مفيش اي حاجه تانية على علاج الادينويد غير العمليه الجراحيه. مفيش كونسرفاتيف تريتمنت ابدا. نيجي للادينويدكتومي اوبريشن. الديفينيشن بتاعها هو اكسيشن للهايبرتروفيك فارنجيال تونسل. اكسيشن اللي هي بعملها استئصال. الانديكيشن بعملها امتى؟ لما يكون الهايبرتروفي ده عمل لي سيمتوم معين او عمل لي كومبليكيشن. طب لو ما عمليش كومبليكيشن او ما عمليش سيمتوم، خلاص ما يعني ممكن ما اشيلهاش، ممكن اسيبها عادي. طالما مش عندنا مشكله او مش مسببه للبيشنت مشكله، خلاص مش هشيلها، مش هكلفه يعني او نعمل له حاجه هي مش مسببه له ضرر. نيجي للكونتر انديكيشنز. الكونتر انديكيشنز عندنا هنا بتتقسم للوكال كونتر انديكيشن او سيستميك كونتر انديكيشن. اللوكال كونتر انديكيشن زي مثلا اكيوت ابر ريسبيراتوري انفكشن. واحد مثلا عنده برد، بيبقى عنده كونجيشن وانفلاميشن في الايروي باسج، اكيد مش هعملها له عشان خاطر اتجنب البليدنج واتجنب ان في انفكشن عندي يحصل في المكان الجرح اللي هعمله. تاني لوكال كونتر انديكيشن هو الكليفت بلد. كليفت بلد، المرضى الكليفت بلد دول او الناس اللي بيبقوا مولودين بكليفت بلد دول بيبقى عندهم شق كده او كليفت في الهارد بلد بتاعهم. فالادينويد دي بتكون قافلاه او بتكون سداه. فان انا لو جيت شلتها، او ان انا هنا ما بشيلهاش عشان خاطر اتجنب ان انا اعمل اجريفيشن للفيلو فارنجال انكومبتنس. ان انا اعمل فيلو فارنجال انكومبتنس ده ان انا اشيل الادينويد بعد كده، معناها ان انا بفتح البلد، يعني معناها ان انا بفتح الشق ده زي ما هو، بفتحه تاني بعد ما كانت الادينويد قافلاه، لا انا برجع افتحه. ف هنا بيقول لنا ان انا بتجنب عمليه الادينويدكتومي دي في الناس اللي عندهم كليفت بلد، لان هي بتساعد ان هي بتكون قافله الفيلو فارنجيال سفنكتر دي ان الكيسز في الكليفت بلد. نيجي للسيستميك كونتر انديكيشنز، زي مثلا حد عنده مشكله في الدم او عنده مرض من امراض الدم زي مثلا الهيموفيليا او البربرا، لا ما بعملهاش عشان خاطر اتجنب البليدنج. حد مثلا عنده ان كنترول سيستميك ديزيز زي مثلا الانيميا، عنده انيميا، او حد عنده سكر مثلا دايابيتس ميليتس، زي الاطفال اللي بيبقى عندهم جوفنايل دايابيتس ميليتس، دي برده ما بعملهاش عشان اتجنب الكومبليكيشنز بتاعتهم. نيجي للتخدير. هنا لازما بيبقى تحت اندر جنرال انستيزيا، ما ينفعش لوكال انستيزيا، لان هنا لازما جنرال. التكنيك بقى بعملها ازاي؟ بعملها بحاجه كده اسمها ادينويد كيوريت. الادينويد كيوريت دي بتكون حاجه كده زي الخطاف، وفيها اداه شرب كده من ناحيه عشان خاطر اقدر استأصل بيها الادينويد. بيقول لنا هنا ان التكنيك بعملها ازاي. ببص الادينويد كيوريت ده بيهايند السوفت بلد جوه النيزوفينكس، بعمل شيفنج للادينويد، بحلقها كده بمعنى اصح وبشيلها. وبعد ما بخلص براجع بدخل بوستيريور نيزل باكينج عشان خاطر مكان الجرح، عشان خاطر اتجنب البليدنج، وبشيلها بعد ربع ساعه، بشيلها بعد 15 دقيقه. البوست اوبريتيف كير زي التونسيلكتومي، ان انا بعمل اكستيوبيشن بعد ما بيحصل عندي ريتيرن للكوفنج او السوالنج ريفلكس، وده عشان انا خاطر امنع الانهاليشن بتاعت البلاد عشان خاطر امنع الانهاليشن او في البلاد، وامنع الفومتنج. تاني حاجه البوزيشن، لازم انا اخليه في البوست تونسيلكتومي بوزيشن عشان خاطر لما يرجع، او عشان خاطر مثلا التانج ما يرجعش لورا، او عشان خاطر ما يحصلش فارنجيال سباسم. دي اللي هي البوست اوبريتيف كير زي التونسيلكتومي. مش عايزين برضو نقولهم باستفاضه عشان خاطر ما نزودش وقت الفيديو. نيجي للكومبليكيشنز بقى او المضاعفات بتاعه العمليه دي. عندنا كومبليكيشنز ممكن تحصل بسبب الجنرال انستيزيا. الكومبليكيشنز اللي ممكن تحصل بسبب الجنرال انستيزيا دي زي مثلا الشوك اللي ممكن تحصل بسبب ان هو مثلا المريض عنده حساسيه من البنج، اللي هي الانافلاكتيك شوك.
البيشنت مثلا عنده حساسيه من البنج، فبالتالي حصل له انفلاكتيك شوك، او ابنيه بسبب هاي دوز مثلا من البنج، او كاردياك، او حصل له كاردياك ارست برضه بسبب هاي دوز من البنج. نيجي للريسبيراتور اوبستراكشن زي مثلا الساينوزس، او او مثلا اللارنجيال سباسم بسبب ان بعد ما شلت التيوب نزل رجع رجع مثلا دم او فوميتاس او الكلام ده، فسد عندي الايروي باسج. اول زي ما قلنا ان هو انا ما نيمتوش في البوست تنسلكتومي بوزيشن، فبالتالي التنج رجع لورا وتسد الايروي، دي اللي هي ريسبيراتور اوبستراكشن. نيجي عندنا للثالث كومبليكيشن الا وهو الهيموريدج. والهيموريدج هنا بينقسم عندنا الى ثلاث انواع من الهيموريدج، يا اما برايمري هيموريدج، يا اما رياكشنري هيموريدج، يا اما سكندري هيموريدج. البرايمري هيموريدج دي بتحصل اثناء العمليه ديورنج الاوبريشن. دي سببها بسبب ان انا ما اهتمتش بحاله المريض، ان مثلا مريض عنده مرض من امراض الدم مثلا هيموفيليا بيربرا او انيميا، وانا قلت لا هعملها له، او مثلا او ان المريض ده عنده مثلا انفكشن، عنده ابر ريسبيراتور انفكشن، وانا قلت لا هعملها له دلوقتي مش هستنى لما يخف، او مثلا بسبب غلطه مني انا مش غلطه من المريض، او المشكله مش في المريض، لا هي المشكله فيا انا اللي بعمل العمليه. زي مثلا ان انا لما جيت شلتها ما شلتهاش كلها، او عملت او جرحت الفرنجيال ماسل حواليها عن طريق اوفر كيورتيج. التريتمنت بقى بعالج البرايمري هيموريدج دي ازاي؟ بشيل البقايا، لو انا مثلا ما شلتهاش كلها بشيل البقايا، او لو انا عملت اوفر كيورتيج او جرحت المسلز بعمل ريباكنج للنيزوفيرنكس عشان خاطر اسد البليدنج. نيجي لتاني نوع من انواع الهيموريدج هو الرياكشنري هيموريدج. بيكون في عندي بليدنج، دي تاني بيكون البليدنج ديورنج الفيرست 2 اورز افتر الاوبريشن، في اول ساعتين من العمليه. ده بيحصل ليه؟ بسبب ان بيحصل زياده في البلاد بريشر، بيحصل عندنا زياده في البلاد بريشر للنورمال بتاعه. الجنرال انستيزيا بيعمل عندي هنا هايبوتنشن، فبالتالي بعد ساعتين تاثير التخدير ده بيبدا يروح، فبالتالي بيبدا يحصل اليفيشن للهايبرتنشن للنورمال، فبالتالي ده مثلا ممكن يعمل ديسلوجمنت اوف البلاد كلوت اللي حصلت، بالتالي يرجع تاني يبليد، وبالتالي يرجع تاني يبليد، فيحصل عندي ايه؟ البليدنج. التريتمنت هنا بدي فازو كونستريكتور نيزل دروبس، حاجات تعمل فازو كونستريكشن للفيسلز. لو الموضوع ده ما ينفعش بعمل له ري اناسايزيشن، بخدره تاني وبخش اعمل له ريباكنج للنيزوفينكس، بخش اعمل له ريباكنج لمكان العمليه. طيب تالت نوع بقى معانا هو السكندري هيموريدج. السكندري هيموريدج ده هو بليدنج بعد 24 ساعه او بعد اول يوم من العمليه، وفي الغالب بتصل من اليوم الخامس لليوم العاشر، في اليوم السابع بالظبط يعني. السبب هنا هو الوند انفكشن، حصل مثلا عندي انفكشن في الجرح، والانفكشن ده قاعد يعمل نكروزس في التيشو لحد ما وصل لي الفيزلز، عمل لها سلف، او خلى الفيزلز تفرقع. التريتمنت هنا بدي مثلا انتيبيوتكس عشان خاطر اقضي على، او عشان خاطر اتغلب على الانفكشن. بدي فازو كونستريكتور نيزل دروبس عشان خاطر اوقف النزيف. طب لو ده ما نفعش، بعمل حاجه اسمها انفليتابل بالون اور بوستيريور نيزل باك. يا اما بعمل باكنج عادي، يا اما الانفليتابل بالون دي بتكون عباره عن تيوب فيها جزء قابل انه يتفخ كده زي البالونه اللي هي دي، وبنفخه من هنا بهواء مثلا عن طريق سرنجه او عن طريق بالب كده، بفضل يعني اتك عليها لحد ما تنفخ البالونه دي جوه. كده خلصنا مع بعض الهيموريدج، وقلنا ان البرايمر هيموريدج دي البليدنج ديورنج الاوبريشن، بسبب مشكله في المريض او مشكله في انا. بعالجها ازاي؟ بعالجها بان انا بشيل البواقي لو انا مثلا ما شلتهاش كلها، او بعمل ريباكنج للنيزوفينكس. وقلنا تاني نوع من انواع الهيموريدج هو الرياكشن هيموريدج، دي حصلت بعد ساعتين من العمليه، بسببها زياده البلاد بريشر للنورمال، فبالتالي عملت ديسلوجمنت اوف البلاد كلوت. التريتمنت هنا بدي فازو كونستريكتور نيزل دروبس، لو ما نفعش بخدر العين تاني وبعيد عمليه النيزل باكنج. تالت نوع هو السكندري هيموريدج، ودي بتحصل بعد 24 ساعه من العمليه، في خلال من اليوم الخامس لليوم العاشر، في اليوم السابع للادق يعني. ودي بتكون بسبب ووند انفكشن، بالتالي عملت سلاف للفيزلز والتيشو.
التريتمنت هنا بيكون عن طريق الماسيف انتيبيوتكس، وبدي فازو كونستريكتور نيزل دروبس عشان اوقف البليدنج. طب لو ده ما ينفعش بعمل بالانفلاتابل بالون او بوستيريور نيزل باكينج. نيجي بعد كده للرابع كومبليكيشن، هو السيرجيكال تروما. حاجه حصلت اثناء ما انا بعمل العمليه، او انجري حصل انا عملته كدكتور للمريض او انا بعمل العمليه، زي مثلا انجري اوف ستيس، خبطت او كسرت السن وانا شغال، كسرت سن وانا داخل بالاداه عشان اعمل، او وانا داخل بالادينويد كيوريت دي عشان خاطر اعمل الادينويدكتومي. انجري اوف الاستيكيان تيوب، انجري اوف الاستيكيان تيوب اورفيس، لان احنا زي ما قلنا ان هي بتعمل اوبستراكشن للاستيكيان تيوب، فانا مثلا بشيلها جرحت الاورفيس، ده هيعمل لي اوتايتس ميديا. انجري اوف السوفت بالات، ده هيعمل لي سبيتش هايبر نازاليتي، مش هايبو نازاليتي زي اللي فوق، لا الصوت هنا هيبقى حدته اعلى. اند نيزل ريجرتيشن اوف الفلويدز انتو النوز، ارتجاع الاكل والسوائل للانف. رابع انجري معانا هي الانجري للفرنجال تونسل ديو تو اوفر كيورتج، ده يعمل لي برايمري هيموريدج. او انجري اوف الاطلس فيرتبرا ديو تو هايبر اكستنشن اوف ذا نيك. المفروض ان في العمليه دي ان المريض مثلا بيبقى نايم كده، والنيك بتاعته مثلا باكستنشن، درجه اكستنشن بسيطه. طيب انا هنا ومنيم المريض بس عملت له نيك اكستنشن عالي، اعلى من النورمال، لا هنا ساعتها بقى مثلا ممكن وانا بعمل اجرح الاطلس مثلا، اللي هي اول فقره عنقيه لو تفتكر كان اسمها اطلس، بسبب الهايبر اكستنشن بتاعت النيك، فانا جرحتها، ده هيعمل لي نيورولوجيكال ديس اوردرز. خامس مانيفستيشن معانا هي الانفكشن. وان انفكشن، حصل عندي انفكشن لمكان الجرح، حصل عندي الريتروفارنجيال ابسس. الريتروفارنجيال ابسس دي زي مثلا ان انا جرحت المسلز حوالين الادينويد عن طريق اوفر كيورتيج، فبالتالي لما حصل فيها انفكشن حصل فيها ابسس، عمل لي ريترو او بارا فارنجيال ابسس. الانفكشن نزل تحت عمل لي برونكايتس، نزل على تحت عمل لي برونكايتس او برونكونومونيا. سادس كومبليكيشن معانا هو انكمبليت ريموفال، اللي هي البرايمري بوست اوبريتيف هيموريدج، او البريزدانس اوف السيمتومز. هتعمل لي برايمري هيموريدج، او ان السيمتومز مش هتروح بسبب بسبب الكومبنسيتيف هايبرتروفي، ما شلتهاش كلها فهترجع تاني، هتبدا يحصل لها هايبرتروفي تاني. وبس كده، دي كانت اخر حاجه معانا. اسف جدا على الاطاله،